صح. عايز تحلق؟ اه. طب ماشي، ما انا هنروح نحلق دلوقتي. بس انت زعلان مني، انت قلت انا هروح انا اللي احلق، انت مش هتيجي معايا عشان انت مش انت زعلان مني وبقول ما انت تكلمني مش لبعض. اهو. مش لبعض. مش خاطرناش. مش انت اللي بتقول لي مش عايزه، مش هتكلمني. مش انت مش خاطرناش. اخدك معاك، اخدك معايا. اخدك معايا فين؟ حمام. عند محمود. هتحلق؟ اه. ما فيش مشكلة، انا صح. ماشي هاخد، بس ما معيش فلوس ليك. ليش؟ هات لك فلوس وانت جاي. لا لا. انا هجيب فلوس من هنا، انا مش معايا الا فلوس انا بس. ها؟ السبت. بوس يا محمد، بوس روح هات من امك. السبت مش دلوقتي حاش. اللي انت خايف من تروح. خلاص يا